السلام عليكم. كيما قلت وعدتكم وقلت لكم غادي نديرو بوني. هذه البوني نسحقوا فيه لي دو بونبون اللي درناهم داك النهار في الفيديو اللي قبل، وغادي نسحقوا مكز، غادي نسحقوا هنايا حرة اللي وليت خدمنا بها لي بونبون فيلدا، غادي نخدموا بها المهم حرة شابه كما تشوفوا. لا كولور كريم. هاد الحرة تنخدم بكروشي نيميرو 3.5. شوفوا انا هاد الحريره بانت لي رقيقه، ما خدمتهاش كيما هكا، باسكو قلت امبوسيبل باش نخدم فيها كيما هكا رقيقه. البوني اصلا ما يجيش شباب. درتها على زوج. هنايا درتها على زوج، هما لي بوبين تاوعي، والخيط درته على زوج. هو الخيط تاعنا تاع على زوج. كروشي خدمت بنيميرو 6. شنو عارفه لكم تشوفوا، خدمت بكروشي. الحرارة خدمتها بكروشي نيميرو 6. كروشي نيميرو 6. فوالا. تسحقوا مقص، تسحقوا البرة باش تنقوا بها. هذا مكان ويا كي غادي نخدموا البوني تاعنا. البوني تاعنا هي لا موتيف تاعه فريمون شابه وسهله تاني، ماشي كومبليكي كاع، ميم المبتدئات ينجموا ديبيتونت ينجموا يخدموها. غادي كي غادي نخدموا هاد البوني يخدم على العرض، يخدم بالعرض. تبداو منا نديرو السلسله ونبداو طالعين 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 حتى الفك. فوالا هنا درت السلسله تاعي، غادي نقيس السلسله تاعي شحال. السلسله تاعي قلت لكم 18 سنتيمتر، هنا كثرت تشوفوا نقدر بليشان. فوالا 19 سنتيمتر. وهنا نبداو كي غادي نديرو نزيدو سلسله وحده، ندورو السلسله الاولى نخلوها في الزاوجه، نديرو دومي بريد، ندورو الماي اللي عليها نديرو دومي بريد. الا كنتم تسمعوا في الزقا كلشي نورمال، دايرهم فاكونس. دومي بريد دوري. شاك ماي ديري فيها دومي بريد، دوري تدخلي في الماي تاعك، تجبدي وتخرجي كلش. فوالا نكملوا لي دومي بريد حتى نكملوا السلسله تاعنا، ومن بعد حتى نكمل السلسله تاعي نولي معكم. هنايا كملت السطر تاعي. غادي ندير سلسله وندور. غادي ندور. شوفوا هنايا كاين كيما راكم تشوفوا هنا في لي دو بغا، هنايا ما تدخلوش في هنايا عندكم وحده، هنايا وعندكم الزاوجه. باش دوك نوريكم، عندكم البغا الاول والزاوج. حنا غادي ندخلو في الزاوج، نخلو هذا ندخلو بيناتهم ونجبدو ونديرو دومي بريد تاعنا. غادي ندورو، هنا عندنا زوج، ندخلو في الوسط ونجبدو. فوالا نزيدو ندخلي في الزاوج. غادي ندخلو هاد هنايا، هنايا الزاوجه.
نمشي في الاولى في الزوجه، جبدوا الخيط تاعكم. فوالا دومي بغيد، هاي غادي تكملوها دومي بغيد كيما السطر الاول، كيما السطر الزوج. فوالا غادي تجيكم هاد لي في. فوالا دونك نكمل ونتلاقاو بعد. فوالا ولينا غادي تجيكم كيما هكا. هنايا مام ديروا دومي بغيد في السلسله التاليه، السلسله التاليه لازم ديروا فيها دومي بغيد. فوالا دخلوا، فوالا اوبليجي ديروا فيها دومي بغيد باش يجيكم الحساب ليشان. وباش ما تغلطوش اشاك فوا تحسبوا لو نومبر دو بغيد اللي بديتو به لازم تكملوا تاني به. اشاك فوا ديروا سطر الا تعرف فيه وتحس روحك باللي ما غاديش المهم الا شكيتي في روحك تحسبي، المهم تحسبي البغيد لازم يكون ميم نومبر هنايا حتى اللي بديتي به تكملي به كما قلت لكم. الو سينو ما تجيكم الخدمه طالعه عوجه. الو هنا ندور وندير سلسله وكيما كيف كيما السطر اللي قبل. الوغ ديري دومي بغيد في هاد البغا الزوج. فوالا هنايا نفس السطر تقول طالعين اصلا هذا كيف كي السطوره كاع كيف مكاش حاجه تبدل، غير تقلبي الخدمه تاعك، تقلبي الخدمه تاعك وتبداي السطر كيما اللي قبله. فوالا هنايا دومي بغيد وتطلعي وتدخلي في البغان زاوج. هاي الماي تاعنا راهي هنا ماشي في الاول، دخلي بيناتهم وجبتي في الزاوج. فوالا والخدمه ما لازمش، انا علاه درت 6 بس الخدمه تاعكم ما لازم تجي تاني مزيره، ما نبغيش البونيات ما نجيبش الحاجه ما نبغيش الحاجه مزيره كما قلت لكم. نفس السطر اللي قبله، المهم تكملوا كيما هكا حتى توصلوا للتور دو تيت تاع الغريان تاعكم. المهم تطلعوا كيما قلت لكم هذه، المهم تقعدوا تخدموا كيما هكا، طلعوا خدمتكم تقعدوا تدوروا وتخدموا نفس السطر، تدوروا كي تكملوا السطر تدوروا وتجوا رايحين مولين نفس الخدمه تعاود. الوغ هنايا كملنا البوني تاعنا كيما راكم تشوفوا. فوالا البوني تاعنا درناه على زوج. الوغ البوني كي غادي يجي، البوني غادي نقفلو. هنايا خليت هنا من حزمت حزمت مليح الخدمه تاعي باش ما تتسلسليش، خلو شويه الخيط واحد المتر ولا متر ونص ا بوبري، واحد المتر باش نخيطوا بها البوني تاعنا. الوغ البوني كي غادي نخيطوه من ونخلوه من هذه الجهه محلول. فوالا هذا البوني غادي يجي كاري. فوالا قلت لكم نخيطوا ديجا منا بالله نقلبوا هنايا لي الماي مع الماي ونبداو نخيطوا هنا ونخيطوا هنا تاني. فوالا هذه هي. هنايا الخيط راه على زوج. الخيط راه على زوج. انا شنو غادي ندير؟ غادي بغيت نقادي بصح لا غادي فوالا هنايا الوغ نقلب البوني تاعي كما قلت لكم غادي نخيطه. اختاروا وين هاد الجهه اللي غادي ديروا بها، جوبونس غادي نديرها في الجهه. الوغ
فوالا نجو رايحين نجمو نديرها بالكروشيه ولا كروشي ولا البرا كيف كيف. انا عندي كيف كيف. وتبداي تجبدي الماء بخي وتخيطي. المهم جو بونس قاع تعرفوا تخيطوا الماء مع الماء. وتجو رايحين هيا حتى نكمل. المهم كما قلت لكم تخيطوا كاع منا وكاع منا وتخلوا جهه محلوله. نكمل المهم نكمل الخياطه تاعي ونعاود نولي لكم. الوغ هنا غير باش نوري لكم هذاك الطابلو تاع لي ميزور. كتبوا ميزور بور بوني كروشي يخرج لكم الطابلو. هنا تاع يوتيوبرز دارت هذا الطابلو. فوالا كليكي عليه او يخرج لك. دارتها في دارتها في البلوك تاعها. فوالا ها ولا هنايا عندكم اللاج، عندكم سيركونفيرونس، وهنا لا هوتور توتال. وكل اوتور عندها سيركونفيرونس اللي توالم معاه. وهنا اللاج تختاروا اللاج. مي انا ننصحكم باسكو اللاج سا ديبون. كاين اللي الراس كاين اللي عندها عامين تلبس بوني تاع 4 سنين. فوالا هنايا باش ننصحكم تميزوا تور دو تيت وتشوفوا لا هوتور اللي توالمها. فوالا هذا ما نجم نقول لكم. المهم الطابلو كاين سور جوجل. على هذه اللي بغيت نقولها لكم. هنا كملت البوني تاعي. خيط. غادي نديرو واحد الدبدوب. الوغ هاد الدبدوب نسحقوا له الخيط بحال كيما قلت لكم الساعه. غادي نبداو بالنيف ومن بعد نديرو له العينين. الوغ النيف نحسبوا لا يكون فريمون في النص. غادي نديره هنا شويه مشى نشوف كما قلت لكم. غادي يكون هنايا. غادي ندير واحد تريونغل ونبداو نعمرو فيه. نعمرو التريونغل تاعنا. هنا نقاردو النص ونبداو نتمشاو كيما هكا. قعدي في النص وتبداي تتمشاي. المهم بونيات هادو وقتهم. بغيتي تخدمي لولادك، بغيتي ديري تخدمي وتبيعي، على لا. المهم ما تزيري ما ترخفي نص نص.
فوالا نتخدمي هذا هو النيف. الوغ نزيدو نقدمو نهودو شويه، نهودو نخدمو هذاك الطري تاع الفم. فوالا فوالا نديرو طري كيما هكا. فوالا هنا راني معكم. هنايا كيما راكم تشوفوا درت البونبون، راكم تشوفوا نديرو في رحبه البونبون زاوج. هنا الفيديو سمحوا لي نقطع لي وتفاصو هنا تدخلوا ديروا من دل جهه وتعاودوا تدخلوا من دل جهه. درت العين، دوك نديروا العين الزاوجه. الوغ هنايا ان بو بري نديرها هنايا، لازم نديروها ان بو بري في نفس البلاصه. فوالا المهم هاي بشويه بلا ما تقلقوا. كي شغل كي شغل دائره ديروها صاي ممكن. شنو عارفه الانستاليشن يسيو لا غلطوا يسيو تسقموا بشويه. ماشي سهله باش ديروا كيف كيف. هنايا à peu près كيف كيف. فوالا هيا تبداو تنقصوا. فوالا à peu près ما غاديش. nettoyer ma chambre. نسقمها. داكوغ فوالا
à peu près يدير à peu près ما غاديش ديروا جو بونس سي امبوسيبل تبان امبوسيبل دوز جوج كيف فوالا à peu près. هنايا تاكد بالخيط تاعكم فوالا تصيروا مليح وتقطعوا وتزيدوا تعاودوا فوالا. فوالا اسكو سا دون à peu près. دروك باش ديروا البونبون تاعكم تجيبوا كروشي تقلبوا مليح هنايا في القنت في الكون تاع البوني. الوغ تخرجوا زوج خيطان اللي بقاو اللي خليناهم وتقلبوا ماشي فينا بلاصه شويه حداها فوالا و تقلبوا زوج خيطان اللي بقاو فوالا. فوالا كيما هكا تجبدوها ما ديروش كيما راكم تشوفوا ما ديروش في نفس البلاصه شوفي هذا ورا خارج وهذا ورا خارج ما ديروش في نفس البلاصه سينو تخلوا او موان دو ماي ولا بيناتهم. الوغ نحزمو ومن بعد نخالفو هذوك زوج خيطان هنا باش امبوسيبل يتسنسر. فوالا ونقطعو الخيط التاني. فوالا وهنا باش تشوفوا الريزولتا فينال جا فريمون شباب. فوالا انا كملت البوني تاعي درت العينين درت درت البونبون فريمون جا البوني شباب و هذا يوالم 3 سنين 6 سنين وتفاصون ما تخافوش باسكو سي البون شويه ان بو الاستيك ما تخافوش من لا طاي. شنو بغيت نقول المهم درت لكم البوني ولا فيديو ان شاء الله الجايه غادي ندير لا فيديو غادي ندير لكم الكاشكوت تاعه. فوالا هذه هي والحراره شوف كيفاش غادي نقدمها فريمون كيش تبان مليح بصح شوف فور هذا ما نقول لكم ولا بروشين فيديو ان شاء الله غادي نخدم فيها حبه الكاشكوت تاعه. هاي بسلامه وتبقى على